أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله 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 فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. فإن تولوا فقولوا اشهد فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. बेटा मेरी आवाज़ क्लियर आ रही है आपको? जी मेरी आवाज़ साफ है? जी साफ है। पढ़िए। يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده يا أهل الكتاب لما تحاجون في إبراهيم وما أنزلت وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. يا أهل الكتاب يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم لم تحاجون وما يا أهل الكتاب لم تحاجون
तुहाज्जूना, 5 हल्की मत करे और आखिर में तशदीद को वाज़ेह करे, लिमा तुहाज्जूना। या अहलल किताब लिम तुहाज्जून फी इब्राहीम वमा उन्ज़िलत التوراة والإنجيل إلا من بعده अफला ताक़िलून। أفلا تعقلون हा अंतुम हाउलाइ हाजजतुम फीमा लकुम बिही इल्मुन फलिम तुहाज्जून फीमा लैसा लकुम बिही इल्म। ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به عليم فلم فلم تحاجون فيما ليس لكم به عليم बेटा गौर से देख के पढ़िए। हा अंतुम हाउलाइ हाजजतुम ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما ليس لكم به علم فلم تحاجون فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم जी। ها ها أنتم هؤلاء ها حاججتم حاججتم ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون। والله يعلم وأنتم لا تعلمون दोबारा शुरू से पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. يا أه يا قل يا أهل يا الكتاب أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. قل يا ألا قل نعبد إلا الله قل ألا نعبد إلا الله
अल्ला नअबुद इल्लल्लाह व अल्ला अल्ला नअबुद इल्लल्लाह वला नुश्रिक बिही शैअन वला यत्तखिज़ बअज़ुना बअज़न अरबाबन मिन दूनिल्लाह فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. يا أهل الكتاب لم تحاجون في मत के साथ إبراهيم पढ़े, मत छोड़ छोड़ के जा रहे हैं. يا يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما ليس لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله ها يعلم وأنتم لا تعلمون. أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون